مرحبا فيكم، معكم أمين التاجر، وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من عرفته وشلون. في شغلة أبغى أتكلم عنها يسمونها البرين كمبيوتر انترفيس. اللي منكم شاف فيلم الماتريكس يتذكر في بارت داخل الفيلم ياخذون نفس الكيبل يوصلونه في عقل الشخص زين في راسه، ومرة واحدة ذي الشخص اللي هو نيو يقدر يتعلم الكاراتيه ويقدر يتعلم لغات مختلفة وفنون قتالية جديدة. فكنت في ذيك الفترة وانا طالع فيلم اقول هل هذا الشيء بيصير واقع يوم من الايام؟ الحين يوم طافت اكثر من 20 سنة اكتشفت ان في جزء عود من هاي الفيلم استوى واقع. اهلا فيكم في سالفة يسمونها البرين كمبيوتر انترفيس. الفكرة من هاي الأجهزة اللي يسمونها الكمبيوتر انترفيسز أو البرين كمبيوتر انترفيسز تحاول بطريقة معينة تفهم العقل البشري. العقل البشري شنو قاعد يحاول ينتج من كالكوليشنز، من حسابات، ويحاول يفهم بالضبط شو قاعد يصير. طبعا أنا مو عالم مخ، لكن من الدراسات اللي سويتها ومن القراءة اللي سويتها، وطبعا اكتشفت أن المتعارف عليه أن العقل البشري مجموعة كبيرة من الخلايا العصبية، وهاي الخلايا العصبية تمثل شبكات في غاية التعقيد. فبالنهاية موضوع الذكاء نفسه طبعا تطرقنا له في السابق عبارة عن تعقيدات، يعني خلينا نقول خلطة معقدة حق الخلايا العصبية اللي تمثل هاي الشبكات العودة. انزين، إذا حين اتفقنا أن الذكاء يمثل هاي التعقيدات اللي تمثل الخلايا العصبية، شلون نقدر نعرف الشخص شنو قاعد يفكر فيه، شنو الأشياء اللي بيسويها؟ في أجهزة متعارف عليها في عالم الطب، واحنا من ذي السوالف اللي هو الاي اي جي مثلا. هذا الجهاز الاي اي جي يقيس شغله تفاعليه داخل المخ يسمونها النيورو ترانسميترز معذره. والفكره منها الاكتيفيتيز اللي في المخ، التفاعل اللي داخل المخ بطريقه معينه يولد كهرباء بشكل معين، كهرباء مو كهرباء نفس اللي نشوفها في بيوتنا، بس طريقه معينه من التفاعل اللي تشبه الكهرباء عن طريق الشغله يسمونها النيورو ترانسميترز. فبالتالي شو نقدر نسوي؟ نقدر نقيس هاي التفاعل، نقدر نعرف المناطق اللي في المخ اللي مثلا فيها حركة وايد، المناطق اللي مثلا ما فيها وايد اكشن مثل ما نقول. فعن طريق ذي الشغلات اللي نسميها الاي اي جي الكترودز نقدر نعرف الاماكن اللي داخل المخ مثل ما قلنا اللي فيها حركة، ونقيس الكم مال هاي الحركة. هل في وايد في المنطقة ذي، في شوي في هاي المنطقة؟ ففي عندنا داخل الاي اي جي شغلتين وايد كبار اللي يغذون اختراع البي سي اي ذي نفسه، البرين كمبيوتر انترفيس. في عندنا شغله يسمونها temporal sensitivity، وفي عندنا شغله يسمونها spatial sensitivity. معناته اذا انت عندك هالسنسرز قاعد تخليهم على العقل البشري من برا، زين، بطريقه او باخرى تقدر تعرف مثل ما قلنا كميه التفاعل او يعني الاكتيفيتي مثل ما نقول في منطقه معينه. فاذا قدرنا ندخل هاي البيانات داخل الكمبيوتر واستعملنا نظام معين، نقدر نعرف عن طريق حسبة الأرقام والكالكوليشنز وين الأماكن المعينة وشنو تعني من حركات حق البشر. يعني مثلا إذا واحد كان يفكر خلينا نقول في النوم، يمكن في منطقة معينة داخل مخه قاعد يصير فيها اكتيفيتي وايد، فبالتالي نقدر نعرف. هذه هي الفكرة الرئيسية من سالفة البرين كمبيوتر انترفيس، اني انا اعرف العقل شو قاعد يسوي عن طريق حساب هذه التفاعلات من فوق لفوق. انزين، الحين السؤال يطرح نفسه، هل نقدر نستفيد من ذي السؤال في حياتنا اليومية؟ الجواب نعم. في شركة وايد معروفة يسمونها نيورالينك مالت إيلون ماسك، اللي هدفها ان هي تحاول تحل اللغز مال البشري اللي هو العقل البشري. انزين، فهذين الجماعة عندهم أجهزة إلكترونية مسوينها بطريقة ان يحفرون نفس القطعة يخلونها داخل الراس، فبالتالي يكونون يعني السنسر نفسه يكون كلش قريب من العقل بطريقة انه يقدر ياخذ البيانات ويوديها حق الكمبيوتر. الحين هذه البارت الأول. البارت الثاني اللي هو مجموعة برمجيات ذكية جدا تستعمل الذكاء الاصطناعي تحاول تفسر المعنى من هذه الاكتيفيتيز، هاي التفاعلات شنو المعنى منها. البشر ما يقدرون يعرفون، يعني شوفوا هاي الصور مثلا، شوف ايش قد صعب ان الانسان يفهم من الحركة والارقام اللي قدامه ايش قاعد يصير. لكن بالذكاء الاصطناعي، يعني الذكاء الاصطناعي قادر انه يصيد بعض الباترنز مثل ما نقول، بعض الاشكال الهندسيه، بعض الشغلات اللي لها علاقه بالارقام اللي احنا كبشر ما نقدر نشوفها بالعيون المجرده. في مشروع وايد يعجبني يسمونه اوبن بي سي اي. هاي المشروع يسمح لك ان انت تاخذ جهاز وتحطه على راسك وتقدر تجرب بالضبط في موضوع البرين كمبيوتر انترفيسنج اللي تكلمنا عنه بدون ما تدفع مبالغ كبيره او حتى ان انت تقض راسك على اساس تجرب. الشيء المميز حق المبرمجين ان هذا الجهاز طبعا وياه مكتبه برمجيه بلغه البايثون
تسمح لك ان انت تسوي برامج. يعني متخيلين في اوادم شفتهم انا اونلاين مسوين برامج جدا جدا جميله وسهله، ان مثلا اذا انا افكر ابي احرك السلايد يمين اقدر احركها براسي بدون ما انا حتى اطق حبه بيدي. وصلنا لهالدرجه من الجنون مال الكمبيوتر. حلو؟ انزين، اذا همكم هاي الموضوع وعجبتكم التفاصيل اللي داخل، انصحكم بشده تقرون كتاب يسمونه برين كمبيوتر انترفيسنج. الشخص اللي اسمه راميش راو هو اللي كتب ذي الشغله. وبسألكم اذا في مشكله بشريه تقدرون تحلونها بالبي سي اي، شنو بتسوون؟ نشوفكم الحلقه الجايه.